الله يحفظك اخويا، ربي عظيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تحياتي صاحب البث، تحياتي للضيوف الكرام المشاهدين، بارك الله فيكم على هذا البث المنير. يعطيك الصحة خويا بلال، والله كي نشوف بثوث كيما هذه والله نفرح كثيرا. وتحية خاصة لخويا كادير درونتيرهم يلحقوني اخبارك خويا، بارك الله فيك، راك مشرفنا في الساحة. الله يحفظك، الدولة ابن الدولة. الله يعيشك خويا العزيز. والله يا اخي تطرقت لموضوع مهم جدا. والله احنا رانا الان، والله هذا المخزن تسبب لنا في عده يعني مشاكل حتى مع دول اخرى. الان والله لدينا جبهة خليجية الان، اظن انكم تعلموا عندنا، انا في البثوث تاعي اختصاصي الخليج، يعني بطريق الخليج. والله العلي العظيم يا خوتي رانا نتعرضوا للهجمه وسب الشهداء تاعنا وتنكيل بالصور، والله يعني اذا كنت حجره راح تنطق. وهذا البثوث خويا كلهم سببهم المخازنيه، راهم يصعدوا السعوديين او الاماراتيين، يصعدوا المخازنيه يسبوا الشهداء وكذا وكذا وكذا. والحاجة الاهم خويا العزيز المشاهدات اللي راهي ترتفع عندك، مثلا بت ورد، بت هذا ابو عبد العزيز، بتار، هادو راهم شكون اللي راه يطلع لهم في هذا live يا اخي؟ الجزائريين. والله والشيء المؤسف الثاني خويا العزيز، تلقى جزائري مسكين ما عندكش bagage يا خويا العزيز، والله يطلعوه في les guests ويديروه مسخرة، يبداو يتمسخروا به وهو والله ما يعرف يرد. اخي ما عندكش bagage، روح البثوث تاعنا، روح البث تاع خويا مخيخو، روح البث تاع خويا بلال كادير، اتعلم، ماهوش مشكل خويا العزيز. بعد كي تصعد لل guest انت اللي تمسخر بهم، مش هما يتمسخروا بك خويا العزيز. انت جزائري لك ثقافة لك وزن. اي والله يا اخي الكريم تلقى كما قال لك البث مرتفع 5 K، 4 K، 1 K، وانت البث التوعوي كي دير بث توعوي وتوعي الناس تلقى المشاهدات. انا والله عن بثي اذا فات 60 70 واحد maximum يا خويا العزيز، والتفاعل ما كاش. هذا الشيء اللي خلاهم خاصة هذا المخزن المغربي ولا يستغل حتى يعني حسابات مستعارة بدول اخرى يتقنوا اللهجة. كاين موضوع ثاني والله لازم الناس بكل البثوث نتكلموا عليه، ال SMPA. هادو ال SMPA اللي دخلوا في 1912 للجزائر، هادو راهم مغروسين عندنا هنا، حفظوا تراثنا، حفظوا اللهجات تاعنا، حفظوا عاداتنا، حفظوا عاداتنا تقاليدنا. والله يصعدوا معايا مغاربة والله يعرف الجزائر تشقنا بتشقنا، والله يعرف اماكن انا والله ما نعرفها، والله يعرف يعني يسمي بالاحياء خويا العزيز. يعني هذا الشيء لازم توعيه للاخوة تاعنا، ما تروحوش les lives تاعهم، ما تطلعوش عنده يا اخي، ما تطلعولوش المشاهدات. روح ولد بلادك، طلع مشاهدات ولد بلادك، ولد بلادك راه يدير الموضوع. الناس والله عندنا نخبة ما شاء الله، مثلك خويا بلال، مثل مقيقو، مثل كادير، والله نخبة ما شاء الله. والله ينام يجوا لبيتي ويحكوا لي عليك، على كادير، يحكوا لي عليكم كاع ما شاء الله، والله ما شاء الله، يعني عندكم الصيت الله يبارك. اسهل وسيلة للدفاع هي الهجوم. اما تقوليش انت تجي تتعامله بالشرف ويجيب لك الناس، راك تقول لي انت، اسمح لي قطعت لك الهضرة الله يحفظك ومن بعد كمل. لا لا تفضل خويا العزيز. الناس تنتحل الشخصية يا خويا. انا شوف غادي نقولها لك على المباشر ويسمعوا فينا هنا، شحال راهم 440 يسمعوها ويسجلوها المراكه ويدوا، راهم جايبين لك وحدين ينتحلوا شخصية، جيب لهم وحدين ينتحلوا شخصية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اكيد والله رانا نخدم هذيك. لا الجزائر، اسمعني، الجزائر والتيك توكيين الجزائريين تاريخيا عندها 3 سنين ولا 4 سنين، كاش تهضر على حاجة اسمها ريف ما يتخرب، اروح بسم الله، اروح نشوفوا شكون اللي ينضر في التاريخ. جيبوا لك وحدين ينتحلوا شخصية، جيبوا لهم وحدين شو انا باش تجيب انت ثاني وحدين. انا ما نلومكش بزاف لانك انت كيفي كيفك، انا نعرف ان المسايره هذه تاع les réseaux sociaux وضيعه الوقت وتقابل وخاسر وناقص من صحتك وما تروحش دير sport وتخلص 30 اورو في الشهر وما تروحش دير sport، تخلص la salle de sport ما تروحش دير sport، مرتك تقول لك جيب حاجة نسيتها، الاخر نسيتها bloqué parce que بلادك هكا تغيرك. هذا je connais زعما نحسن العون، مانيش نطالب فيك باش دير صوالح اخرى زيادة لاني كيفي كيفك، راك فاهم. في اموراتك عادي في اوروبا، حال حانوتك ولا حال مش عارف شحال ولا restaurant تاعك تخدم تبيع normal، ومين تبان لك البي رخيص على مراكش ولا اكادير tu prends ton billet، tu vas te profiter لما profiter تعيش حياتك وتدي بالك حتى المدام والبنات والولاد وكل شيء. تجي تقود لي في السوايع لماذا وانت قلت ولماذا، شوية شوية زعما ماشي نقولوا الناس دايرة انجازات بلال، ما تحترمش الانجازات، ماناش دايرين انجازات، خلي هذيك خلي على ربي الانجازات وتصوالح دار هذا انجاز ولا ما دارش انجاز. على الاقل احترم ماشي الانجاز، احترم غير التعب تاع واحد سواء انجز او لم ينجز. انت طالق روحك عايش حياتك، انت عايش لي la vie حياتك وكل شيء كل شيء، تجي في الاخير تفهم عليا شوية ثاني هذه، فهم واحدة اخرى. فهم يجي يفهم عليا واحد اخر هنا اللي ناشطين تيك توك وعربه وشحال من عام وكلش. والله العظيم بلال ما تغيظ، والله ما تغيظ. كادر انا فهمت واحد الحاجه.